Assalamu alaikum. Please subscribe my YouTube channel and video watch, like and shares and comments. Jazakallah. كتابي ثم اهتديت. الكتاب الصغير هذا أتى كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. هذا جاب 6 ملايين من المستبصرين في إفريقيا، ودعوني أنا في أوغندا وفي تنزانيا وفي ساحل العاج وفي سيراليون وفي السنغال وفي نيجيريا، ونلقى ملايين من الناس مستبصرين بكتاب ثم اهتديت والحمد لله. والقائد هذا حفظه الله هو السبب. السيد محمود الهاشمي رحمة الله عليه قال لي راهو السيد ادفع 50,000 دولار من ماله الخاص في ذلك العهد من 30 سنة، وأمر بطباعة كتاب ثم اهتديت وتوزيعه مجانا في كل إفريقيا. اللهم صل على محمد وآل محمد. تعاقد مع أنصاريان وكانت طبع أكثر من 100 طبعة، وترجم كتاب ثم اهتديت ل 27 لغة عالمية. يا عباد الله، هذه هي وصية الإمام الصادق: تعلموا علومنا وعلموها إلى الناس.